السلام عليكم خوتي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كل لاباس عليكم وتكونوا بخير. عندي بزاف ما enregistré تش فيديوهات، واليوم عندي فيديو راح نعمله لكم. Bon، جاتني Swift Dzire هذيا، ولا قاعد يقول لي عنده vibration. Bon، بدل له les bougies، بدل les faisceaux، دار vidange، المهم دار كل شيء. ومن بعد جاني هنا، جيت façon لقيته يسنى فيا على الصباح هنايا، قال لي هذا ما كل عملتهم وعندي vibration ما عنديش نحو. بدل حتى بوبينه، كانت عنده بوبينه. نوض الطوموبيل دور عادي على 4 تبان. قال لي وعنده الريحة تاع l'essence سيدي، قال لي نخرج الريحة تاع l'essence في الطوموبيل داخل مهبلاتو. Façon قلت له تكون عندك la chaîne décalée؟ قال لي عندي 4 شهور مني بدلت لها la culasse. قلت له ما عندك c'est sûr la chaîne décalée، tant que تحل الموتور تاعها c'est bon. دركم نحلو ن vérifier وها مع بعضنا la chaîne ونشوفوها est-ce que décalée ولا مش décalée. هي 2013، ها هي، وفي النوضه تاعها ممكن تشيك شاعل تشيك façon مش نحكم عليه تشيك، حتى كنت على كاينه حاجة électrique يشعل تشيك. هاي نطق زايدة parce que باردة، مش حنخليها تسخن، ندخلها للكراج باه نحلها. هاي البوبينة اللي قال بدلها جديدة، درك نحيو ون vérifier و la mise au point تاع la chaîne. نحيت البوجية خوتي الأولى باه نشوفو البيستون وينو، نشوفو كيفاه كحلة. ودرك كنا نحل نلقاه من كل كحل، غير ما تكسروش كلهم كحل. شوفوا ال position تاع ال piston وال position تاع les arbres à cames، راكم تعرفوها كي يعود ال piston PMH les arbres à cames كيفاه يكونوا. Normalement يكونوا en balance، fin d'échappement début d'admission. ها هو البيستون لهنا en PMH، ها نقدم يهود هكا en PMH، هكا يهود en PMH. شوفوا لهنا معايا هادي هاي ملاحة، شوفوا هادي كيفاه دايرة، شوفوا l'angle تاعها والفوق مشو حتى لتحت تاع début d'admission. نجيب لكم الضوء تشوفوها مليح. هاي شوفوا قداه هاربه، هاربه بوقلب deux dents، زوج سنين هاربه. هاربه بعد زوج سنين. هاي هادي كيفاه en position تاع la fin d'échappement début d'admission، مازالت هاربه زوج سنين. درك نحلو ان شاء الله ونعاودو نكاليوها la piston en PMH. شوفوا مازلت نزيد ندور باه توصل، باه توصل ال position تاعها l'arbre à cames اللي من هي هذاك تاع l'admission. ها هي هنا، لهنا كي هي في ال position تاعها البيستون او هابط لتحت، ماهوش en PMH. دوك نرجع دوك يطلع البيستون، يطلع ترنيفيس، او طلع زوج سنين. دوك نعاودو نحلو نكاليوها ان شاء الله. والطوموبيل اللي جنب بربشه هي اي في حاله بورونات مبدله façon. نحلو العمل على ربي، نرجعو la mise au point ان شاء الله تاع la chaîne، ومن بعد ربي ورحمته. شوفوا كي حليت اخوات الدنيا باش نقول لكم بولونات الفاريه. شوفوا السيليكون تاع الزيت، شوفوا هنا، شوفوا كيف الزيت، هاي السيليكون نبوشي les trous، مش راح نقول لكم. هاي السيليكون بالكيلوات. دوك انا نعاود لها calage ان شاء الله. راني نحيت déjà la chaîne، كاين boulon ferré تاع tendeur لتحتاني. دوك نعاود لها calage قد قد ومن بعد نعطيه لكم ان شاء الله. بعد ما عاودت لها ال calage، هاو ال calage الصحيح. هذه كنت ندير لها هنا ب l'effaceur، ها ما نبقاش نطل من لتحت ما يهربوليش، نبقى نشوف كلش من قدامي. يدير بالزيت والنص في bon. هاو ال calage كيما قلت لكم، piston او من BMH en extrême. هاكم تشوفوا في la clavette تاع البلوكا، هاي en BMH. هاهم كيف يكونوا les arbres à cames تاعها. Voilà هاكا تشوفوها مليح، هاهم كيف يكونوا les arbres à cames تاعها. هذه l'embrasure تاع سويفت وتاع 6 4 كيف كيف، l'embrasure تاعها كيما هاك. شفتوهم مبقاتش هذه طالعه كما كانت قبيله، راها دركا en position قد قد، en position d'explosion. دركا بربي ان شاء الله نكمل نقفل برك هكا، ما بقاتش فيها لا vibration لا حتى شيء. ال calage راهو قد قد، نحي لها السيليكون برك الزايده و nettoyage مليح ونعاود نقفل ان شاء الله. Malgré لقيت عندها boulon ferré تاع 10 هذا تاع tendeur، راهو مفاري. بولوناتها في حاله، واش راح نقول لكم، كاين بولونات خاصه، بولونات في حاله وهي رايحه. دوك نكمل نقفلها ان شاء الله و c'est bon. بربي ان شاء الله نعمل لكم فيديو بكي نكملها اذا كان كفاني الحال، حتى ما كفانيش الحال نعمل لكم فيديو على ال calage تاعها exactement كيفاه يكون. هذا هو، نقول لكم السلام عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين ومعلومات اخرى. لا ما عملتش فيديو كي نكملها ان شاء الله. قفلتها خوتي، قال لي دركا كلش راكب، كلشي مسيري. قال لي هي عندها déjà fiche تاع la sonde مش راكبه، ها هي حسبها ما كانش، هاي مبربشه بزاف الطوموبيل هذيا. بالك نحاهم ولا exprès ما عمباليش façon، دوك نركبها ومن بعد نشوفو معاه. رايح نوض ان شاء الله بلا واش اسمه، اقبل نركب الفلتر. بسم الله. كاردوتور ربي يبارك، وخير من اللي كانت. درك هي باردة normalement، من بعد حتى تشيك يطفى. Calage قد قد، هاي تنوض كارديتور مع ضربة بضربة واحدة تنوض. Façon كانت تنوض كيما هكا كيف كيف، وشنو هو في المشي كانت مهبلة مولاها. ونقول لكم السلام عليكم، وهو لحقنا الحال الحمد لله. هذا درنا لكم فيديو عليها ان شاء الله بعد ما كملناها، والسلام عليكم.